السلام عليكم، هلو بنات، شلونكم؟ يا رب بخير وصحة وعافية. هنا الغدا بيت أختي، سوت دجاج، غسلت الدجاج، نظفته، دجاج ذبح، وخلت بالجدرية، خلت له زيت وبصل وخلته يحمس شوية حمسة زينة. من ذب المي مالت الدجاج خلت له مي، وهنا خلت فوقه ماجي وخلت شعرية شوية وهيل مطحون، وراح تخليه يستوي على راحته. وهنا اجت تسوي تبسي مال باذنجان، عندها هاي اللحم مغسول وخلته يحمس، حمس اللحم عندها وخلت عليه بصل وباذنجان، سوته على شكل حلقات. وهنا خلت الطماطة عليه هم حلقات، وراح تخلي البوتيتة هم حلقات. وهنا خلت البوتيتة وراح تخلي عليهم ملح وتخلي ماجي وتخلي معجون وشوية مي عليه. وهنا هم خلت بهارات شوية عليه تنطي طعم طيب، راح تخليه يستوي هم على راحته. وهنا اليخني ديفور مال الدجاج. وهنا سوت دجاجة راح تخليها بالفرن، سلقت الدجاجة وخلتها بالتبسي وخلطت لها معجون وماجي وليمون وخلتها بالفرن. وهنا جت تسوي التمن، خلت زيت والتمن وخلت له مي، وهنا خلت له ماجي وهيل مطحون وملح. هنا طعمه يطلع كلش طيب بالهيل. هنا خلت له هيل مطحون. وهنا خلت له ملح. راح تغطيه تخليه يستوي على راحته. هذا السوب مال الدجاج. وهنا أختي راحت تخبز، قالت أكمل الخبز بين ما يستوي التمن عندي. وهنا التمن استوى، قلبناه وإجينا نسوي التاجينة. خلت زيت شعرية. هنا كملت الخبز، خلته على صفحة. ما شاء الله عاشت ايدها، الخبز يجنن، والغدا همين كلش طيب طعمه، عاشت ايديهن طعمها كلش طيب بالاكل. وهذا الخبز ما شاء الله. وهنا التاجينة خلت الشعرية تشقر، وخلت لها مي، وخلت لها بزاليا وشوية جزر وشكر خلت وياه، لأن هم يحبوها حلوة ويا التمن. وهنا استوت الشعرية وبدينا نصب. هنا الدجاج تقلى، وهاي الزلاطة والطرشي والليمون، وهذا الغدا كمل. سووا هالشكل وعاشت ايديهم على الاكل. وهنا سووا ثريد هيجي شي قليل. وهاي هنا لنا احنا النسوان، خلونا هاي السفرة. وهاي الدجاجة استوت، وطعم الغدا يجنن، والدجاجة طعمها يخبل، وعاشت ايديهن، واكيد البيبسي موجود. وهذا الغدا، وقولهم عاشت ايديهم. ولهنا فيديونا ينتهي، ومع السلامة.